نحكي إيش عارفني لا تغلق الشيء الشيء حوات متجم صاقم يقول تايم مقبها الكوينو ندرزري كرتاي لأنا كأباب داية كبر يخلن قني حوات منهم سبسكرايب من آمنا أي تقور لين لكم منهم كعير أن لحوات مستقلكم بس ما لسنا عنا يتغمنا يو أنا عخم قداتي ولنا عنا قنت تغم له وين حوات سبسكرايب قوروا لنا كأولا فيديوهاتنا الشير بولوا لنا ريزو الله حتى يتمجم ريزو الله هو مالت عمر يزل حتى حجي ولد مسبل كاس تأخذ كفر لا زيك والله الحتى كان تينا هنقر الله دي ولا نو نو تأخذ كفر لا بعد ما تأخذ كفر الله وانا عندي أقول كي صاترها أنت قلعة أنت أمنهم بقى ددا ها أنا دا أمون تايرين يهم تايرين نختي مسكت عيد حتى لها هو أنت أي ترى هتقرر لنا نسخة باي نو نعطي إلي خونس نهاتك بحج السخستي أخذ تقبر لا نعهن أقولكي سخن خط أنيس كي أزلخ أنا يكون كنت أنيسيا أو باغن كان غصاخة ما عندت أنيسيا اللي خصخ كي خط أنيس كي أنا عيكو يكون تنقولي نعخك يا أقولكي هو من عيه قالت خونت سي أنا خمد دمت أنا يد حلفنتك واتساي إيشي اسخاخستي أخذت سلت قرر لا خان عيكم عين تاعتيان سلامات ود حمار يوتيوب channel تخاتاتلتي لما أنتي حتر زوالة انترفلتنا مسماني مس راكي شو مالتي مزرعيل سبع التجازاي مالتي نشتي حتر زوالة انترفلتنا يحوات زا انترفتا راكي مالت تنستي خزل لخي إذا تتأنيسا زل لخا انترا ساوند ترأيخي تشكسيا قوال مالتي حزي زا قوال السا زا تتأنيسا زل قوال زا والكي مستولدت تأخذ قرلا مالت زا قوالكي مستولدت حجي تتأنيسا دي زل نختولد مالت قرابعي سخون مالت قرابعي أنا تأخذ قبر لا مستولدت ما جمرت عين تتحتن لهم دانكي زاقوالنا ذي تلم كوخاس ترى هتقبر لا نسخة باي نو نعطي إلي خونس نهاتك بحج السخستي أخذ قبر لا نعهن أقولكي سخن خط أنيسكي أزلخ أنا يكون كنت أنيسيا حجي سخن خط أنيسكي أزلخ حجي سخستي أخذ قبر لا أو باغن كان غصاخة ما عندت أنيسيا اللي خصخ كي خط أنيسكي أنا عيكو يكون تنقولي نعخك يا قولكي هو من عيه قالت خونت سي أنا خمد دمت أنا يد حلفنتك واتساي إيشي اسخاخستي أخذت سلت قرر لا خان عيكم عين تاعتيان سمعنا ندون عي حجيسي نعي زي كونت أنا زي كنت أنيسيان أخصن خط أنيسكيان يا أخي ها هذه قد تولد مسبل كلها تأخذ قبر لا مجد تخطاتلتي زي نورمال حتى ريزو الله حتى مجد ريزو الله هو مالت عمر يزل حتى حجي ولد مسبل كاس تأخذ قبر لا زيك والله الحتى كان تينا هنقر الله دي ولا نو تأخذ قبر لا بعد ما تأخذ قبر لا وانا عندي أقول كي صاترها أنت قلعة أنت أمنهم بقى ددا ها أنا دا أمون تايرين يهم تايرين نختي مسكت عيد حتى لها هو أنت أي أنا دا شي تاي أبا تاي مالتين ربو أبا هو تاي أبا أبا دا أبا ما نو حجي سخني خدي أسخن هتقني سكي أزل لك حزي سخن دي أزل لك حزي سخستي أخذ كبر له جمبر عليه ها يرضى كالدن هو تأخذ كبر له قال لا الحتوك يا تدفع لها زخميرة حجي تدفع
እንታይ ማለት መልስለይ እንደሆነ እንታይ ከጥፋ ንዓኻ እኮ እሞ ኣንጠይቐካ እንታይ ከይደካስ እንታይ ይኸትሎ መልስለይ እንደዛ ሓትት ክኸይ ዝሓትካ እንዳመልሰልካ እኮ እንታይ ልክኒ እንታይ ክትገብር ተጥፋ ዶ እንታይ ከጥፋ ኣይተቐለድ መልስለይ ኣይቀለድኩም ግን እንደደ ኖርማል እኮ እሺ ሓትት ስቃዕ ንኽላ እንዶ ማርያም እሺ ተወሪ ዘይኸርኹ እንዴት ኸርትሉና ሙዚቃ ምላሳ ቀላል እንዴት ተኾይና ያቀላል ትኸው እሺ ተይዳ ተጥፎ ደክ ሕጂ ተጥፎን ወይ ናይ ከጥፎሙ ካሜራ ዳ ማለት ተኸታተልት ኮይም ዝካታ ይከታተሉና ኮይም ወይ ስራ ሻይ ከታተሉ ከለም እጅና ያስተድን ወነኑ ኣይባልን ከም ይባን ርግዕ ማልን እሺ ርግዕ علي ከም አዶ ማሕሰይ ከም አዶ ከሕሰብ እዚስ ولد مسبلك تاخذ قبرلا زكو ريلحتو كوي اش نغيرك اكو دمتنا دنتي هو تاي كويدك سخاخسي تاي سلاز حسك حتيت كان يقوا اخم با متن سخاخس تاخذ قبرلا واي نسخن دي خديا وا انا دا اطفايك ايش صنعي رجع لحد ترقاقي لا ترقاقي اخي زرا سلامات مچم كمتا ማለት ከም ተዝሓሰብና ይመለሰትልና እንታይ ምኽባል ኮይኑ ካሊ ሕቶ ደሞ ሓተክ ዚኣ ተደቢራትክስ ማለት ሕቶ ቀለል ዝበለ ካሊ ኣይደለም ካሊ ሕቶ ኣይደለም እንተኾንኪ ስለዚ ኣይደለም ሙሽ ዚኣ ኣስተኻኺልክ እንደመልስለይ ተሕቶ ዚኣ ይሽታይ ዝሕቶ ሰብዓ ላ ኣስተኻኺልክ መልስለይ تيلي استخيل لازم ندسلك انا كو زحت تخازي مدسك عليك ميغير انا زحت كانوا مدسلك انتي بينستي عين تحت حتى الله نورمال كي ازا ريكو يز حتى كله انا كون نورمال حتى حتى كله مالت بقى بعقلي تودنا ايش ترقاقي كرا زي كاميرا اللي اخا برانك فلترا ما يفلت ايش تايغت لنا كاميرا اللي برانك كنير كلاندو ترقاقي مش عدنتي انا خواص عيلكني انا دما خم ولا ابونتي واصا بقى ما ايش غلل كانير بقى شغلت ايش مو غلل كانير كلام غلل كانير خمس عين قدم سيت مش قدم سيت ايش ترقاقي بقى حد شغلان ايش قرطه يقرأ الشغل هكا يغريهم مو يقرأ شيء يغريهم كاكويدك نحكي يغرق يركليها أو أي أو نحكي إيش عارفني لا تغلق الشيء الشيء حواتة متجم صاقم يقول تايم مغبها الكوينو ندرو يقرأ إلى أنا كأباب داية كبر يخلن ግን ሕዋት ምንም ሰብስክራይብ ምናምን ኣይትገብሩለይ ኣለኹም ምንም ከዓ ይርአን ልሕዋት ምስተኽኣልኩምስ ማለት ንዓና ይጠቕመና እዩ ንዓኹም ጉድኣት የብሉን ንዓና ግን ጥቕሚ ኣለዎ ኢና ሕዋት ሰብስክራይብ ገበሩልና ካብኡ ቪድዮታትና ሸር በሉልና ሕዋት ካብኡ ብኻሊእ ቪድዮ እስካብ ንራኸብ ባይ